بشكل كبير. وصلت مرحلة أنا بس وياك كم لقاء وش قد مطالب بتجهيز وتسليح، كم لقاء حاكي بيه وبغير قنوات وقنوات أجنبية. يعني البرلمان اكو جهات بالبرلمان ما تقبل تسلح، يخافون، يقول لك احنا والله هذا السلاح خاف يستخدم ضدنا.